معك احد؟ ابد. كل واحد لحاله. احيانا اخذ معي احد يعني. وانت هنا فيلم طعمك وثائقي من اجمل ما يمكن تشوفه ان شاء الله. طبعا هي طيرانها يعني غير الطيارات العاديه. هذا الباراشوت. اي لابد. لو صار شيء كذا اجتك على طول. جيد يوم كان معي. احسن. قصة اللي جت عليك. اي في عسير في الفيلم. يعمل اجت من هنا. لا انا اقدر اطلع. افتح بس انا سويت فيلر.